يا هلا ومرحبا. فتت من استوقفني هذا المكان، الكافيه الجميل، بيه لمسات حلوة، وخصوصا الشغلات اللي مسويها. وطلبت من عندهم لاتية بالكراميل، وصار جاهز عندنا مثل ما تشوفون. 01. عندهم هاي الشغلات: espresso، ice mocha، americano، cappuccino، smoothie، hot lotus، latte، mojito، ice americano، Turkish coffee، white mocha، ice latte، dark mocha. شوفوا المكان الجميل، تجون تقضون اوقات حلوة هنايا. اللي يشرب المشروبات الساخنة وحتى المشروبات البارده عندهم. شوفوا لمسات هذا المكان الجميل، 01، صاير مقابل سانتوس سايدين، شارع عرفه. تعالوا يم 01، ما راح تخسرون، المذاق كلش طيب.